في حد بعت لي رسالة على الايميل بتاعي، بيقول لي ايه النصيحة اللي ممكن تديها لنا في مصر. يعني بحكم انا اكبر في السن وعندي خبرة طويلة جدا وسافرت دول كتير في العالم قبل ما اروح امريكا. ايه النصيحة اللي انا ممكن اديها للناس اللي قاعدة في مصر؟ بص يا جماعة، انا هديكم نصيحة اخوية، اوكي؟ او نصيحة من اب لابنه، اوكي؟ حاول بقدر الامكان انك انت تنجح بامكانياتك الحالية في مصر. انا حاولت اعمل الكلام ده في مصر وفشلت. ليه؟ حظي كان سيء جدا، ناس سرقتني وحاجات زي كده، تمام؟ حاجات خارجة عن ارادتي وانا كمان ما قدرتش اقاوم اكتر من كده وسبت البلد. هجرة طبعا، اوكي؟ انت المفروض تحاول بقدر الامكان انك انت تنمي من مواهبك ومن مهارتك، اوكي؟ ولازم تسيب الحلم انك انت تقعد على كرسي ومكتب وتشتغل شغلة من الساعة 7 للساعة 2 أو 3 وتروح البيت. سيبك انت من الكلام الفاضي ده كله، لازم تشتغل بإيدك لأنك انت لسه صغير. لو انت صغير في السن موت نفسك شغل، موت نفسك شغل. لو انت مش عايز تشتغل موت نفسك دراسة، بس مش أي دراسة اوكي؟ ادرس السوق اللي هو محتاجه، اللي هو السوق اللي هو محتاجه. كمبيوتر محتاج مثلا تريد. التريد معناها ايه؟ مهن حرفية، لحام، كهرباء، حاجة زي كده، نقاشة، بياض، حاجات زي كده. دي حاول تتعلمها. والخطوة التانية، تمام، حاول بقدر الامكان انك انت تطلع من بره البلد. خلي ده الهدف الرئيسي الموجود قدامك. حاول تطلع من بره مصر وما تجيش خالص، اوكي؟ لازم تعرف ان اللي بينجح لازم يضحي. انت لو طلعت هتضحي باهلك. انا عارف الحكايه دي كويس قوي ومتاكد منها، تمام؟ لان اللي بيخرج ما بيرجعش، اوكي؟ بالتالي انت لازم تحط في اعتبارك انت لو سافرت هتضحي بالعيله كلها، هتضحي باصحابك، هتضحي بجيرانك، باخواتك. لو انت متجوز هتضحي بمراتك، هتضحي بعيالك، بس لازم تدفع الثمن عشان تنجح. لازم تضحي، والثمن كبير جدا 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 جدا. بالتالي لو انت مستعد تدفع الثمن ده هاجر، ماشي؟ دلوقتي استراليا فاتحه باب الهجره حاليا، دلوقتي استراليا، تمام؟ في واحد انا اعرفه هنا في امريكا كان جاي دراسه، قدم على طلب الهجره لامريكا وجات له موافقه بالقرعه. تخيل! محظوظ، اوكي؟ بس انت تعرفش حظك يجي ازاي. بالتالي انت لازم تعمل حاجة عشان تطلع من بره البلد. اعمل اي حاجة كل ما بدالك. حاول بقدر الامكان انك انت تركز على نفسك ثم نفسك ثم نفسك، مش دعوة بغيرك. دلوقتي العملية حياة او موت، زي يوم القيامة، يوم يفر المرء من امه وابيه ومن اخوه. بفسر الايه مش بقولها، اوكي؟ يوم القيامه كله هيهرب من بعضه، كله هيهرب من بعضه. استغفر الله العظيم، مش بقول نص قرآن اوكي؟ كله هيهرب من بعض. نفس الكلام ينطبق عليك دلوقتي، اوكي؟ انت لازم تفكر في نفسك دلوقتي ولازم تهرب، تمام؟ حاول تعمل اي حاجه. حاجه تانية احب اقولها، مالكش دعوه بالسياسه خالص نهائيا، انك انت مش هتغير حاجه. انا لو قاعد في مصر مش هخش في اي حاجه سياسيه تعرضني للخطر نهائيا، تمام؟ سواء بقى الحكم ديكتاتوري مش ديكتاتوري، لان انا اللي شفته في مصر بالشيل ده بيجي واحد تاني اوحش منه، تمام؟ واحنا عندنا حب السلطه، حب رهيب. عندنا احنا كمصريين بنحب السلطه بحب رهيب. اي حد فينا، خلي بالكم، اغلبنا اوكي؟ يقول لك يتمكن لما يتمسكن لحد ما يتمكن، اوكي؟ بالتالي ما تحطش امل ان في تغيير هيحصل في مصر، تمام؟ دلوقتي حاليا اوكي؟ بالتالي عشان انت ما عندكش امل ان يحصل تغيير في مصر، ده في مستحيل هيحصل دلوقتي، اوكي؟ حاول بقدر الامكان بقى تفكر في نفسك، حاول تفكر في نفسك، اوكي؟
حاول تعمل حاجة لنفسك، نفسك ثم نفسك ثم نفسك. اوكي، ليه بقى؟ ان في مثل بيقول لو انت ما حبيتش نفسك مش هتحب غيرك، مش هتعرف تحب غيرك، مش هتعرف. ولازم تضحي عشان توصل لهدف اكبر. اوكي، بالتالي حاول بقدر الامكان زي انا ما قلت في الاخر في الاول، ودي الخلاصة، تنمي من مهاراتك، يا اما عن طريق دراسة عملية السوق طالبها، يا اما تعمل مشروع جوه مصر. وانا قلت بدل الفكرة 1000. اوكي، حاول تطبقها، ما تتكسفش. اوكي، لو انت فشلت يبقى ما قدامكش حل تاني غير انك انت تهاجر. ماشي، ما تقولش ان انا مش هعرف اهاجر، مش هعرف اطلع. لا، ممكن تعرف تطلع، على الاقل انت بتحاول. ربنا قال ايه؟ اسعى يا عبد وانا اسعى معاك. اوكي، بالتالي لازم تسعى عشان ربنا يسعى معاك. اوكي، ده رأيي، واتمنى يعني الناس كلها تكون فهمتني في هذا الموضوع. يعني كمثال مثلا، اوكي، وهديكوا كمثال، انا على القناة بتاعتي في اليوتيوب عدد المشتركين بتاعي هزيل جدا. اوكي، ومفيش عندي اشتراكات كتير خالص. اوكي، هل انا يأس؟ ما يأسش، اديني بنزل فيديو من حين لحين وبعمل، مش هممني يعني، باخدها كأنها هواية بمعنى صح. ماشي، بس مش معنى كده انا ايأس. اوكي، لا تيأس. اوكي، حاول تحسن من مستواك، حاول تبص لفوق، واخد بالك؟ ما تبصش على الارض، بص وانت حتى ماشي كمان في الشارع، ما تبصش في الارض، بص لفوق. اوكي، خلي عندك ثقة بنفسك، خلي عندك ثقة في ربنا وفي نفسك، دي مهمة جدا. وحاول تسعى، انت لسه صغير، انا لو في سنك اموت نفسي شغل. ماشي، واعمل اي حاجة، اعمل المستحيل عشان اطلع من برا مصر، او يا اما احسن من نفسي جوه مصر. يا دي يا دي. انا فاكر لما انا سافرت امريكا، في واحد صاحبي قال لي انا مش هطلع امريكا، قال لي كده، وكان في امكانه يطلع في وقتها بالمناسبة يعني كانت سهلة قوي في وقتها يعني. اوكي، قال لي انا ابويا ساب لي مصنع صغير، مصنع يعني صغير قوي يعني. اوكي، ورشة يعني. اوكي بتاعت لبس ومش بتاعت لبس وكلام. وربنا دلوقتي ربنا رزقه وكرمه وعنده مصانع دلوقتي. اوكي، بالتالي حاول يا اما تحسن من نفسك جوه مصر وتعمل قرش. اوكي، لو انت فشلت اطلع من بره مصر. ماشي، بس قبل ما تطلع من بره مصر حاول تكتسب مهارات فنية معينة تساعدك في الهجرة. يعني انت لو رحت استراليا قلت لهم انت مثلا خريج تجارة، ما حدش هيعبرك. خريج حقوق، ما حدش هيعبرك. انسى عقدة الشهادة دي، الشهادة دي مش هتنفعك بصلة بره نهائيا. اوكي، حاول بقدر الامكان تعرف مهنة تكتسب بيها عيش، انك انت لما هتسافر بره لحد ما تعمل اوراق والكلام ده، هجرة مش هجرة والكلام ده، في فترة كده قبل ما تطلع الرقم الاجتماعي والكلام ده، لو انت معاك مثلا مهنة معينة، في ناس هتعينك من تحت الترابيزة وهيديك فلوس، يعني هيكون غير رسمي. بالتالي انت هتعرف تعمل قرشين. عكس بقى لما انت عايز تشتغل بشهادتك، حلاني بقى موت يا حمار ما تشتغل بشهادتك. اوكي، ويوم ما تشتغل بشهادتك مش هتعمل يعني فلوس كتير زي انت فاكر يعني. ماشي يا جماعة، واتمنى يعني تكون النصيحة وصلت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.